شغلة ما عم بفهمها. هلا هيدا شو هيدا؟ ها مش أرز، هيدا أرز. هيدا صنوبر. لك شو صنوبر؟ هيدا أرز. الأرز ما بيطلع ايه؟ تمر يا حبيبي. هيدا لك نحن هلا مثل كأنه ببلاد الأرز. ايه بس الأرز ما بيطلع، هيدا صنوبر. ها ما بيطلع الأرز، هيدا صنوبر. هيدا أرز، هيدي من غير محل بتكون هي صنوبر. حاول بيني أرزة عنسا أرزات اللي حد بيتنا. حاو هي أرزة نوعيتها هاي. هون ببرمة سوند، من هون بيطلعوا على الجسر، بيروحوا على الأولاند القديمة اللي فيها كانت الحروب، علقة الحروب. هاي جوسلين، هاي ميرو. هيدي هي القلعة القديمة. هاي سيارتي، هاي هي القلعة القديمة. شفت كيف؟ هذا البحر. اجت الحروب، صارت الحروب من هذيك الميل، اجت وصار حروب بين الانجليز والفرنسوية حروب كثير صارت هون. ايه بقى هي حبيبة بابي. بقى هيدي القلعة القديمة.